اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. تعالوا نشوف أكلتنا النهاردة، جميلة جدا وسهلة ومش هتاخد وقت كتير. هنا معايا هريسة من الشطة وتوم، وحطيت التوابل بتاعتي وعلى طول رحت متبلة السمك بتاعي. وهنا كنت قلبت البصلاية طبعا، عملتها في الكبة وحمرتها لحد ما بقت غامقة بالشكل ده زي ما احنا شايفين. انا ما حرقتش البصل ولا حاجة. احنا هنشوف دلوقتي، هتشوفوا الرز فاتح ازاي. ده في ناس بتغمقه عن كده بس انا ما بحبش اغمق يعني اكتر من كده، بحس ان هو خلاص اتحرق. وضفت طبعا ملح وكمون. اساس الرز بتاع السمك الكمون لازم ومهم جدا بجد، يعني بيديه طعم كده وريحة تحفة. كده بقى لحد ما المية تغلي بس معانا بالشكل ده. وطبعا الرز مغسول وحطاه في المصفى عشان ما يكونش فيه مية، وضفته بالشكل ده وهقلبه عشان طبعا الملح. المية لو كتير بننقصها شوية، بس يفضل انك ما تضيفيش مية كتير زي حالاتي كده، عشان لما تيجي تنزلي المية هتلاقي جزء كتير من البصل نزل. تمام. وهنا بقى كنت بعمل السمك. عايزه اقول لكم السر بتاع السمك ولونه فاتح كده، بتضيفي معلقه من الزعفران على الدقيق. تمام. وكده كنت خلصت الاكله. ايه رايكم؟ سهله وسريعه والف هنا وشفا. اللهم بلغنا رمضان. وطبعا عملت السلطه الكامله المتكامله. وبصوا بقى الرز فاتح ازاي مش غامق، والسلطه الجميله الخضراء بتاعتنا وسلطه الطحينه والسمك. والف هنا وشفا. استودعكم الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.